السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وصحة جيدة. رانا ماشيين للمطار سينيا احمد بن بله. باش الناس اللي دائما يقول لي عاودينا الفيديو، عاودينا الفيديو، ها هي l'occasion راهي جات. ها هي لا هادي غادي نخرجوا في ال rond-point، هذه يقولوها ال rond-point تاع الفينيكس. ها هي له منا à droite سينيا، tout droit المطار الدولي، ومنا à gauche الكرمة. بصح كاين زوج دخلات تاع المطار، كاين الدولي وكاين الداخلي. الناس بزاف راهي تغلط في الدخلة تاع الدولي. هذه طريق الجامعة، طريق السينيا. هذه المطار القديم، المطار القديم هذاك اللي دخلت تاعه شابه ما شاء الله. وهذا المطار الجديد، هذا تاع terminal 1، terminal international 1. تكملوا الطريق غير نيشان. وهي تقدري تروحي منا تقدري ما يخلوكش تدخلي من هنا. بصح اه والله. كاين اللي بغى يسافر يخلي l'auto تاعه في ال parking payant، ها دوك نفوتو عليه. ها هو هذا هو ال parking. هذا هو، نشوف لا فيه الواطه، لا ما كانش. شفت فيه الواطه كيف فتنا، بغيت نهود يدي على جال البارا، شفت الواطه لداخل في ال parking. وكاين هذا ال parking تاع برا، هذا دوك تشوفوا كيما مدارين نفوتو. ها هو مطار احمد بن بله الدولي. تبعوا معايا مليح مليح، ماشي دروك نخلصوا، دروك غير نردو ال ticket. كيما السيد راه يدير غادي يجبد ال ticket. ها هو حنايا voilà تنحل la barrière، نفوتو نقارو نهودو le temps كاع اللي نقعدو غادي يتحسب لنا في la sortie، في الخرجه عاد باش يحسب لنا شحال قعدنا ال ticket قد وقتاش خرج مدوه لنا، كي يدخل عاد باش نخلصوا هذيك المدة اللي قعدناها في المطار. ها ولا هودنا. كاين هنا موبيليس، اوريدو، les distributeurs، جيزي، الكريه تاع الواطه. راه déjà ايوه راح طيارة وانا قعدت. لا تاعي كاين غير تاع اسطنبول ما كملوش les passagers تاع اسطنبول، والله ما كملوا. رانا في ساعة واقفين مازال ما كملوش تاع اسطنبول. ماش عارفه الطيارة هذه شحال كترافده. اولا انا رايحين، الناس خرجت، هما لا كاع اللي جاو اليوم في الطيارات هما خرجوا تاع اسطنبول، كانوا زوج على بها بطاو. Les avions الاخرين، les bagages هما اللي بطاو باش خرجوا. دروك نخلصوا ال parking. قعدنا وقيلا واحد 3 سوايع. ها لا لا سندس ما جاتش.